حكومتنا الرشيدة كل حاجة سيئة، الرواتب والمساكن والطرق وبناها. الرواتب ما تكفي واجب الطرقية، والمساكن من غراها ما حد ينحاها. الرواتب تنسحب وخيت الجبرية، الدروب كثار لكن عندكم ما جاها. والطرق يلا دخيلك كلها حفرية، وكاميرا ساهر كلتنا نعنب ومجناها. والغذاء غالي وتجار البلد محمية، ولا جانب من بلدنا ممتل مخباها. والتخلف في بلدنا حاجة عادية، عالم متخلفة تسرق ولا أحد جاها. الله أكبر كيف دار المملكة ثرية، والمواطن لقمة الطعام ما يلقاها. العطالة ضيعت شبابنا في غيه، لين صاروا يلجؤون لضدها وعداها. منهم اللي راح لأقرب شلة إرهابية، شدوا حزامه وقالوا جنتك تلقاها. يستغلون الشباب في حاجة شخصية، مستحيل تمثل الإسلام في مبداها. ومنهم اللي للمخدر سلم القضية، وريح أعصابه وخربها وراح فداها. ومنهم اللي في الشوارع بين ذيك وذية، القدم في سكة الحرام زيد أحفاها. المصيبة بعضهم شهادته فخرية، كان فيها قبل يلقى واقعه يتباهى. وكل أبوهم مشكلتهم حاجة النفسية، العطالة سببتها والنظام أعماها. ودخلكم من قيمة البترول في اليومية عقب المليار، لكن ليه ما شفناها؟ وين دخل الحج هو الغاز يا راعيه، والزكاة اللي يتجمع وين هو مثواها؟ كل عام إعلانكم في الصحف والمرئية تبرق وترعد، ولكن ما يجينا ماها. وكل يوم الصحف تعلن فزعة وعانية من حكومتنا لشعب مستحق أبناها. أبك حنا الأقربون وحالنا مرثية، ليه مدتكم بعيد دايم معشاها؟ وليه على غيرنا تاخذكم الحنية؟ عندكم بعد النظر حاجة صعيبة ادواها. ومشكلتكم يا حكومتنا الرشيدة هي المهايط والعلوم اللي تبون اصداها. تدعون الانفتاح وسلمكم قمعية، وتعلنون احرار اهل المملكة وجاها. ودي اعرف ويش معنى كلمة الحرية، لاني اسمعها كثير ولا اعرف معناها. ودي اعرف ويش معنى كلمة الحرية، لاني اسمعها كثير ولا اعرف معناها. قلتها وانا هنا سني من السنية، لا احد يفكر ويعكس حاجتي مبداها. لست ليبرالي ولاني بهضم الشيعية، ولست بمعارض على الحكام لو عفناها. بيعتي وحده لكن بين المخفية، ومو غريب الابن يطلب حاجة يبغاها. يا حكومتنا الرشيدة نار عزك حية، بس من هو نار شعب المملكة طفاها.